ضمني عندك يا جداه في هذا الضريح، علني يا جد من بلوى زماني أستريح. ضاق بي يا جد من فرط الأسى كل فسيح، فعسى طود الأسى يندك بين الدكة. جد صفو العيش من بعدك بالأكدار يشيل، وأشاب الهم رأسي قبل أبان المشي، فعلى من داخل القبر بكاء ونحيد ونداء بافتجاع. يا حبيبي يا افتجاع، يا حبيبي يا حسين. قال بني إن لك منازلا في الجنان لا تبلغها إلا بالشهادة، هذا أبوك وهذه أمك وهذا أخوك قد اشتاقوا إليك يا أبا عبد الله، فاخرج إلى ناحية كربلاء. أنت يا ريحانة القلب حقيق بالبلاء، صوتك إنما الدنيا أعدت لبلاء النبلاء، لكن الماضي قليل في الذي قد أقبل، فاتخذ درع عيني من صبر وحزم سابقين. وحسينا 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 ستذوق الموت ظلما ضميا في كربلاء، وستبقى في ثراها عفرا منجدلا، وكأني بنائم الأصل شمر قد علا صدرك الطاهر بالسيف يحز الودجين. وحسينا وحسينا وكأني بالأيام من بناتي تستغي، سغبا تستعطف القوم وقد عز المغي، قد برى أجسامهن السير والضرب الحث، بينها السجاد بالأصفاد مغلول اليدين. وحسينا أفاق بأبي وأمي، وين يروحا؟ ودع قبر جده، وين يتوجه الإمام الحسين؟ توجه ناحية أمه، ودع قبر جده ورجع والقلب ممرود. يا مراضت الزهراء ونونت المجهول، تمرغ على الرضا وقلب من الحزن ذا، وعفر خدوده ويح قلبي بذاك لترا، ينادي عزيزك يا بتويا لمن الهضم شا، متحير بالوطن ما يحصل له قعود. جلس عند قبر أمه بأي حال يا مؤمن، وكأنه قد لصق صدره بقبر أمه وهو ينادي أمه كلميني، أمه ردي علي جوابا، قصدتك يا الحنون وياي
وسط القبر ضميني وويلا قصد تجيال حنون وياك وسط القبر ضميني ما تدرين يا زهراء جور الدهار ما ذيني وقع فاق القبر ينحب قومي نشفي دمعي أنا ولدك وقع فاق القبر ينحب قومي نشفي دمعي مثل ما وقعت الزهراء على قبر النبي تنعي وش يقولها يا مكسرت الأضلاع مثلك ينكسر ضلعي ويا الحسين يا مكسرت الأضلاع مثلك ينكسر ضلعي ضمني وسط قبرك أسليك وتسليني ضمني وسط قبرك أسليك وتسليني قلب صادي يا يما انظر الحالي دهتني هموم تترادف عن يميني وعن شمالي ولن الصوت من داخل قبرها يصيح ولن الصوت من داخل قبرها يصيح يا حسين بأبي وأمي كأنه قام من على قبر أمه وإذا من تتلقى تتلقاه زينب ها يا أبا عبد الله شايل عن المدينة قال أخي خلاص طالعين من المدينة المنورة طالعين من مدينة جدنا الزهراء هنا قالت له بلسان الحال أودعت قبر جدنا قال بلى أودعت قبر أمنا ترى أنا عندي وداع خاص ويا الزهرة قلبك الآن ويا زينب عجيب عندش وداع خاص ويا الزهراء قالت بلى أخي عندي وداع خاص ويا أمي ترى عندها وصايا خاصة بي أبا روح للرضا ألمي بشكي أحوالي وزينب أبا روح للرضا ألمي بشكي أحوالي بناديها يا محزونة عزم يطلع الوالي يا يما بطلعت بهالليل والله من دهش بالي قومي من القبر وادعي قومي من القبر وادعي يا مكسورة الضلعين جت للرضا وقعدت على القبر الساعة
تنادي هالسفر ميشوم واني من مرتاع. قومي من القبر وادعي يا يما وجدد وداعا، ولأن الصوت من داخل قبر هيصيح يا حسين، ولأن الصوت من داخل قبر هيصيح يا حسين. وحسينا وكأن الأخ والأخ جلسوا عند قبر أمهم. من القبر قعد يا زهرة حسين عزم عرح. صوتك كان بصوتك بس، ها هذه عليك. ها من القبر قعد يا زهرة حسين عزم سودي من وداع شبلك يا بتولى قبلي شي شبلك يا بتولى قبل سودي من وداع شبلك للوطن ما له رجوع سودي من وداع شبلك للوطن ما صيبة ولدك يا زهرة نستج كسر الضلوع زهرة بقبرها وارتفع منها الوني ونت الزهرة بقبرها وارتفع منها الوني صارخة فداعت الله يا حبيبي يا حسين صارخة فداعت الله يا حبيبي يا حسين في أمان الله بني التفت ناحية قبر أخي جلس عند قبر أخي أبيات الدعاء وأسألك الدعاء في أمان الله أخي أبا محمد تخصر على قبر العظيم يعلم الله محزن قلبه يوم صاح ودا الله هذا يا خويا اللي علينا قدر الله سماك وذبحي من قبل تكوين الوجود